السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبابي حباباتي، كي راكم؟ مع الصحة، لاباس عليكم؟ نتمنى كيف ديما يا ربي تكونوا في احسن الاحوال وعواشركم مبروكه. سمحوا لي على هاد يعني راني غايبه الصراحه على اليوتيوب، صراحه هي مع الخدمه. نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. وبغيت نقول لكم انني يعني واحد النهار، يعني كان غير نهار واحد، مشينا في الصباح بكري مع واحد الجمعيه. المهم مشينا لبيلويدان، ازيلال، الشلالات ديال اوزود ولا ازيلال. ومشينا لبني ملال. عرفتي الصراحه داز غزاله واحد النهار، داز غزال بزاف البنات والولاد، اكيد ماشي غير البنات. وكنشكركم لألف مره غنقولها على الدعم ديالكم ليا. ونخليكم مع الفيديو اللي كانت واحد الرحله رائعه جدا، وداز واحد النهار غزال مع البنات والدراري. صراحه لي ما نقول لكمش كي داز، يعني غزال بزاف. كنشكر الصراحه كاع البنات والدراري اللي مشاو معنا، لانهم كانوا في ظريفين بزاف وفي قمه التالق. وكنشكركم بزاف، وتبعوا الفيديو حتى للاخير. وما تنسونيش بلي لايكات ديالكم زوينه وبالتعاليق ديالكم زوينه. واللي ما مشتركش في القناه يشترك في القناه ديالي ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. واخا كنغبر عليكم بالحق سمحولي. وهنا بعد ما وصلنا شدينا الطريق لازيلال باش مشينا للشلالات. والصراحه الجبال عندهم غزالين والطبيعه زوينه بزاف. يعني عجبتني الصراحه، لاول مره غنمشي بحال هاد الرحله، اول مره غنمشي لهاد الشلالات وزود وبالويدان. يعني اول مره غنمشي لهم الصراحه، عجبني الحال بزاف. يعني المناظر الخلابه والرائعه والطبيعه الرائعه الزوينه، اللهم بارك، غزال داكشي.
هنا وصلنا لبني ملال. صراحه الاجواء غزاله بزاف، في الليل عالم تاني، بصراحه غزال غزال غزال. غنمشيو لعين سردون. المهم عاد وصلنا من بلويدان.